واش هذا يا تبون؟ طلق لنا الماء يا الزحت. وين راهو الماء يا رب العالي؟ وين راهو الماء؟ وين راهو؟ وين راهو الماء؟ شوفوا خوتي، يا رانا ننتظروا سيدي ساعات تاع الماء. شوفوا واش جانا. ها هذا الماء، هذا الماء ولا العصير تاع الزفت هذا؟ واش هذا يا رب العالي؟ وين راهو الماء يا تبون؟ تلقى لنا الماء، رانا في رمضان يا ربي. تلقى لنا الماء يا تبون، رانا في رمضان. تلقى لنا الماء، راني سيمانه وانا حابسها. وين نحطها يا تبون؟ راني سيمانه وانا حابسها، المعدن تاعي راه توجعني. طلقوا لنا يا رب الماء، طلقوا لنا يا الزحت الماء، طلقوا لنا. واش هذا الماء هذا؟ طلقوا لنا الماء يا هذا. واش راح نشربوا فيه هذا؟ تخسروا دراهم صحيحه على بوليزاريو، ما تقدروش تجيبوا لنا الماء مليح يا ربي. هذا واش هذا؟ هذا العصير تاع اناناس هذا ولا واش هذا؟ طلقوا لنا الماء يا الزحت، يا طلقوا لنا الماء. واش هذا يا تبون؟ طلق لنا الماء يا اطلق الماء، اطلق pression من ربك. بس نقول لك حاجه، حسبي الله ونعم الوكيل، اقسم بالله وحسبي الله ونعم الوكيل، اقسم بالله العظيم صرا لك مصيبة هذه على وجهي يا ربي، ان شاء الله في ولادك ولا في صحتك ولا نعل بالراسه تاع والديكم كاع. دول البارح شاري citerne انا 250. الله يربحكم ان شاء الله يا ربي. هذا عيد عواش، نسمع اخباركم ان شاء الله.